بارطاجي وتضربوا طليله في لي فيديو اللي قبل. الوغ في لا فيديو ديال اليوم غادي نهضروا على فاكهه جينيرالمون كنرميو الجزء اللي نقدروا نعاودوا نغرسوه، ما كنستافدوش منها، و فكره زوينه اننا نجربوها ونشوفوا واش غادي تصدق. واخا كتاخذ جي شويه د الوقت وتقدر توصل حتى لعامين الا بغات تعطينا الفاكهه ديالها. لو فروي اللي كنهضر عليه هو لانانا. فاول حاجه خاصنا نعرفوا نختاروا لو فروي ديالنا قبل ما نويو اننا نغرسوه. من الضروري نشوفوا الريحه ديالو تكون زوينه، انه طايب كيكون طايب، ولي فوي ديالنا ما يكونوش بداو دي فوا كيكونوا بداو كيغمالوا كيخمجوا وكيخسروا. لي فوي ما يكونوا هكذا شادين راسهم. جينيرالمون فاش كيبدا يطيب البنانه كيكونوا هاد لي فوي اون فوا كنصروهم هكذا كيطيروا، الوغ كو هنايا لا، واخا راه بدا شي شويه كيقدم، يعني هذا خاصو اليوم ان شاء الله نقادوه باش نغرسوه. وثاني حاجه ولا ثالث حاجه مهمه بزاف هي نعرفوا نشوفوا هنا لو سونتر الوسط ديال هاد لو بلومو واش عندنا دي فوي صغيورين كيكبروا او لا. في هاد لو كا ديالنا راهم كاينين، غادي نحطهم لكم من بعد في التصويره اللي غادي تكون باينين انهم كاينين، حيت دي فوا كيكونوا لي برودكتور ديال لانانا كيحيدوا هذاك الوسط وكيحرقوه ميم باش لا جينيراسيون ديال هاد لي فوي ما تغداش على لا شير ديال لو فروي او لا بوت ديال لو فروي اللي كاينه لداخل. فهاد لانانا اللي عندي انا دابا راه صالح اننا نبداو نقادوه ان شاء الله باش نغرسوه. بون فوالا، من بعد ما تاكدنا من هاد الحويجات هادو غادي نحاولوا نقطعوا تحت من هاد لا بارتي بين لو فروي اللي كناخذو وبين هاد لا تيت ديالو لا هاد لا كورون ديالو ونقطعو. كاينه طريقه اخرى كاين اللي جوست كيدور هاد لا تيت ديالو وكتزول. نحاولوا نديرهم بجوج. بسم الله. هادي اون فيت غادي نبين لكم من بعد بلي هذه طريقه من الطرق باش اننا نغرسوا لانانا ديالنا. دونك من بعد ما قطعنا لو فروي ديالنا غادي نحيدوا هاد لي فوي اللي عندنا هنايا في لاباز ديالو، شويه بشويه. او ما كتشوفوا راهم من بعد ما حيدنا هاد لي فوي ديالنا وبقالنا بحال هكذايا غنحيدو حتى هاد ليكسي ديال لا شير ديال لو فروي باش ما غاديش تخماج باغ لا سويت. دونك غادي نخليوه كلكو جور، دابا سخون الحال نخليوه نهار ممكن ولا يومين في الظل ينشف شي شويه هاد لو فروي هكذا،
ومن بعد كاينين جوج طرق وتختاروا منها اللي بغيتو. بجوجهم غنوريكم النتيجه من بعد. بجوجهم ناجحين، ولكن كل وحده والسرعه ديالها. كاين اللي كتكبر دغيا وكاين اللي كتاخذ شي شويه د الوقت. فوالا كيف ديجا قلت لكم كاينين جوج ديال الطرق اللي نقدروا نتبعوا من بعد ما قشرنا هذاك لو فروي ديالنا لا تيت ديال الاناناس وخليناها تنشف نهار حتى اليومين او 3 ايام. سواء نقدروا بحال هنايا نيشان نديروها في التراب او لا نخليوها في الماء حتى دير الجذوره ديالها عاد نغرسوها. فالطريقه الاولى غير باش نوضح لكم هذه درتها قبل من هذه بيناتهم جوج ديال السيمانات وبجوج كانوا تقريبا نفس لا فورم. هاد لا تيت ديال لا كورون ديال الاناناس كانت صغيره هكذايا وطالعه نيشان. هنا كنشوفوا ان باقا لا فورم تقريبا كيف كانت في النوب الاولى واخا هذه تغرسات قبل نيشان غير اون فوا نشفات ديك لا كورون وغرستها في الرمله ونحافظوا على لوميديتي ديالها نسقيوها ريغولييرمون وتكون اون بون لوميير. نقدروا مثلا نديروها في الشمس ولكن ماشي ديما نقدروا الا بغينا نخليوها في الشمس سي تو. وهذه من بعد كيف قلت من بعد هذه ب2 سمان تبارك الله. شوف كيف هكذايا كبرات وساعت. هنا كيبانوا لنا ها هي الخلفه كاينه وحتى لي غاسين ها هما كاينين تبارك الله. هنا خاصنا نبدلوا الماء نهار حتى اليومين باش ما تعفنش لينا ديك الماء ومن بعد غادي تموت. و بيان سور كيف نفس الحاجه خاص تكون لا بون لوميير الضوء يكون كافي تكون سورتو فاش كنغرسوه في التراب تكون التراب ديما اوميد يعني يكونوا كنغرسو ريغولييرمون وما يكونش ليكسي ديال الماء. اتونسيون لانانا ما كيبغيش ليكسي ديال الماء غادي يموت. وحاجه اخرى يكون لو بو ماشي مشكل الا كان ان بو صغير ديال 15 ديامتر 15 سنتيمتر في لو ديامتر ماشي مشكل لان كيف شفتوا لي راسين ما كيكونوش طوال بزاف وفاسيكولير يعني ما كيهبطوش لتحت. فوالا سي تو. ونحافظوا على لو دريناج بيسكو ما كيبغيش ليكسي ديال الماء والماء يكون كثير يعني نحافظوا على لو دريناج ديالنا في هذا لو بو. نديرو نخلطوه بالرمل و pourquoi pas نديرو دي بي دارجيل الى عندنا اولا الحصل. فوالا. وحاجه اخرى سي كو هاد لو فروي ديال الاناناس كيتعطل شويه في النمو ديالو. فباش ديجا الا كان لو كليما تروبيكال كياخذ 18 شهر حتى العامين. فاحنا بيسكو ما عندناش هاد لي كونديسيون كليماتيك كيقدر يوصل حتى 4 سنين غادي يعطينا لو فروي الا هي بغات تعطينا لو فروي ديالها انا تقدر ما تعطيش. كتبقى لا بلون زوينه الا بغينا نديروها على الانتيريور سوف كو تكون لا بون لوميير و زوينه هكذايا اكزوتيك. سورتو ما نلقاوهاش كتباع وغادي تكون اون بلانت ريسيكلي دونك غراتويت 100% اللي تدخل لنا شويه د الخضوره ديالنا في الدار.